نتوما من خلال النهار راكم حابين يونس شحال يجيب المعدل؟ يجيب 8 فاصل. يا حسرة مازلتم ما تعرفوش مهذب في القراية. نشتي القراية، نشتي المعلمة تاعي، نشتي نشارك، نشتي نقرا، نشتي نروح انا نوصل، نروح للدار، نوصل نبدل، نروح للجامع نقرا، من بعد كنولي نلعب شوية، من بعد كنخدم التمارين تاوعي يعني. خلاص يا ولد، حط ايدك على، ايوه كده، حطها على، حط ايدك على، حط ايدك على احط ايدي ازاي؟ حط ايدك على واحدة من اللي انا قلتهم دول. حط ايدك. اوعى ولا انت خش الولا لخبط وشك. يونس اليوم راه في الهواء الطلق. السلام عليكم يونس. قول لي يونس، وش من la marque هذه ال moto اللي راك راكب فيها؟ كيزا زوزوات. كيزا زواطي. صحيح. يونس اليوم رانا في الهواء الطلق هكذا، على برا، راك فاهم كيف الهواء النقي. قول لي نعطي لك واحد العملية حسابيه دوك normal، فرغ من كل ما كان حتى واحد اللي راه يشوف فيك ولا راك في الدار تكسر الراس ولا ما على باليش. هنايا راك normal à l'aise، خمم بعقلك. راك تسمع؟ عندك شوف، عندك 10 حبات تاع بيض عطيتهم لك انا ولا ما على باليش، قلت لك روح يا ودي ديهم مول الحانوت بيعهم على 1000 راك للحبه، شحال يطيحوا لك؟ 10 حبات ناقص زائد 10 حبات 6000. طلعتها كيف؟ حتى طلعتها كيف حسبتها؟ حسبتها كيف؟ حسبتها بالناقص. حسبتها بالناقص كيف؟ بالزايد. بالناقص وبالزايد كيف درت؟ زعما عطيني العملية الحسابيه. درت 10 ناقص. صحيح. ناقص خرجت لي 7 6. خرجت لك 6. زائد ما تجيش. قول لي، والمعلمه عطات لك المعدل وما عطاتلكش؟ قالت لي ديت 1.2، بصح قالت لي اروح اديها في الصيف، الصيف ما كاينش الصيف، قالوا وين نرجع الصيف باش نروح. ايه قال رجع الصيف باش تروح، والصيف هذاك تا يرجع؟ نعم. ما يجيش. ان شاء الله يجي الصيف. قالت لك يجي الصيف راح تديه ولا ما جا الصيف؟ ما جاش. عزمتك اجلول، هو هذه فريسة ولا تيو تاع غاز؟ ها سقم روحك، طلع راسك، ايوه سقم يديك، ايوه انت، هيا عندك. ويونس يا حوجي وين راك رايح؟ انا رايح للشيخه، قالوا لي رايح اصلا بالطوموبيل تاعها. وين؟ في واحد الطريق. الشيخه تاع العربية ولا تاع فرنسي؟ تاع فرنسي. خلي، وين راح حصله؟ راح حصله في واحد الطريق بالطوموبيل، راح نسلكها. راح تسلكها؟ اي راح نسلكها. نوض الكاز وتروح. راح نوض الكاز ونروح. وكان جيت انا حاصل؟ اه ما نسلككش. ها ما نسلككش. علاه؟ الشيخه وحدها وانت وحدك. ياها. ها والله. يا اخي انا خالك وتقولي نشتيك لا لا نشتي الشيخه تاع فرنسي. يا حوج. ها والله. وكنت جيت حاصل انا ما تجيش ليا. ما نجيش ليك. البرد ولا كيف؟ ايوا البرد هي. كاين البرد. الشيخه ما كاش عليها البرد. ما كاينش البرد عليه. وانايا؟ كاين البرد انت. هكذا؟ ايه والله هكذا. مالا من اليوم ما تقولي خالي، ما تقول لك خالك. معليش. صحيح. ايه. نتفارقوا من اليوم. نتفارقوا. على جال الشيخه نفتارقوا. على جال الشيخه. نفتارقوا. نتفارقوا. اها. لا والله. عليه؟ على جال الشيخ. ما نجبد لك الشيخ. ما نجبد ليش الشيخ. كون نجبد لك الشيخه ما نتفاهموش. ما نتفاهموش. واش قالت لك الشيخه هي؟ قالت لي انت الاول. تشتيك. تشتيني. ها تجيب لك صوالح واش راح تجيب لك هي؟ تجيب لك التحفيزات. وانايا؟ انت ما تجيبليش. على ذيك حبيت الشيخه. يا سيدي الله يطيب ما بيناتكم ان شاء الله، ربي يخليكم. نوض روح ليها نوض.